ليس زواج مسيار ولا متعة ولا حتى عرفي، زواج جديد يقلب الدنيا في مصر. بكل بساطة العقد قائم على مبادرة. لسان حال المطلقات والأرامل فيها يخاطب النساء المتزوجات: أعيريني أو سلفيني بالدارجة المصرية زوجك لليلة في الأسبوع، وأعيده لسريرك للأيام الستة الباقية. كل شروط الزواج الشرعية تتوافر في هذا العقد، من توافق الرضا بين طرفين والإشهاد وتسمية الصداق أو المهر، كما لا مدة محددة لهذا الزواج، فلا شبه بينه وبين المتعة المنتشر بين أبناء المذهب الشيعي، ولا يشترط إسقاط وجوب النفقة والسكن والمبيت، وبالتالي ليس مماثلا لزواج المسيار المعروف لدى الطائفة السنية، كما أنه يسجل بالدوائر الرسمية على عكس الزواج العرفي. وإنما زواج البارتايم أو الوقت المستقطع بالأصل هو زواج بدأ بمبادرة أطلقها أحد المحامين المصريين ويدعى أحمد مهران تحت اسمي سلفيني زوجك وزواج البارتايم. وبحسب المحامي مهران فإن هذا الزواج يعطي للأرامل والمطلقات فرصة في الزواج الثاني. نتكاتف في ده وندور على حلول للستات المطلقات دول. ما هنعمل ايه؟ المطلقات اللي عندنا دول هنعمل فيهم ايه؟ لازم يتجوزوا. في وقت تعد مشكلة الزواج والطلاق أحد أكبر التحديات التي تواجه المجتمع المصري، حيث يوجد في مصر ما يزيد عن 2.6 مليون مطلقة، بواقع وجود حالة طلاق كل دقيقتين لنساء معظمهن دون 30. ووفق المدافعين عن زواج البارتايم فإنه يؤمن تزويج المطلقات من رجال متزوجين ميسور الحال ماديا ونفسيا وصحيا، ويفضل أن يكون بمثابة زوج سلف تقدمه الزوجة لصديقتها المطلقة أو الأرملة في ظل رفض جل الأسر لزواج أبنائهم من نساء مطلقات أو أرامل. كما أن هذا العقد على حد وصف متبنيه لا يخالف شرط العدل بين الزوجة الأولى والزوجة الثانية، كونه قائما على موافقة الزوجة الثانية بأن مبيت الزوج المعار لديها يكون في حوالي يوم واحد في الأسبوع فقط. الجدل حول هذا النوع من الزواج القائم على الوقت المستقطع ظل نارا تحت الرماد في مصر، حتى خرج أستاذ الفقه المقارن بجامعة الأزهر أحمد كريمة ليدافع عن زواج البارتايم ويعتبره حلالا وفق الشريعة الإسلامية، طالما أن عقد الزواج فيه يستوفي الشروط والأركان ويترتب عليه حقوق مشتركة من التوارث والمعاشرة بالمعروف والاستمتاع على وجه المشروع، ما أثار عاصفة جدل قسمت المجتمع المصري من محلل لهذا الزواج ومحرم له. اللغط حول زواج البارتايم ومبادرة سلفيني زوجك انتقل أيضا إلى الأوساط القانونية المصرية، حيث تقدم محامون عدة ببلاغات رسمية للمجلس القومي للطفولة والأمومة ضد المبادرة التي رأى بها قانونيون إنها قائمة على أسس غير قانونية وتضرب بكافة القوانين التي تنظم الزواج والأحوال الشخصية للمواطنين عرض الحائط. كما وصل الأمر بالبعض إلى اعتبار زواج البارتايم تكدير السلم العام وإثارة البلبلة في المجتمع، ما يستدعي عقوبة وحبس مطلق المبادرة وكل من يتبناها. وبعد كثير من اللغط والجدل خرجت دار الإفتاء المصرية لتحسم الأمر بتحريم زواج البارتايم ورفض الانسياق وراء دعوات حداثة المصطلحات في عقد الزواج، واللحاق بأشخاص يدفعهم حب الظهور والشهرة وزعزعة القيم والبلبلة في المجتمع، لتكون خلاصة بيان الأزهر أن الزواج الشرعي هو فقط ما يكون القصد منه الدوام والاستمرار وعدم التأقيت بزمن معين، وإلا كان زواجا محرما ولا يترتب عليه آثار الزواج الشرعية. وأنت هل تعتقد أن زواج البارتايم حلال وفق الشريعة الإسلامية أم حرام؟